سلام سلام غاليتي، واش راكم؟ راكم ملاح؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. البنات، اليوم جبت لكم حلوة بريستيج جديد حلويات العيد 2026. هذا ال moule راهو tendance بزاف. البنات، اليوم جبت لكم بطريقة مبسطه. اليوم جيت نمد لكم جميع النصائح باش تنجحوا في الوصفه، باش ال moule ما يعيكمش. نمد لكم جميع النصائح. هاوليك الكاطو جبت لكم بشكل اقتصادي نوعا ما ويخرج بزاف هايل في الديكور. نقسم لكم منه باش تشوفوا كيفاش خرج. ما تنسوش البنات، صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم. نبداو بسم الله. شوفوا لي كيف قسمتو، كيفاش خرج. شوفوا لي بزاف هايل البنات، même يخرج بزاف بنين. هنا هذا ال moule، هاوليك هذا ال moule normalement شريتو 60,000. فيه واحد الكتبة الداخل، كاين كتبة، كاين عيد الفطر مبارك، مبروك عيدكم، كاين كتبات متعددة. هنا في هذه الكتبة نديرو فيها الشوكولا. هنا جبت شوكولا بالحليب ذوبتها بدون اي اضافة. تقدروا هنا ديروا chocolat noir افضل باش تبان لكم، باش تبان الكتبة. فهمتوا البنات؟ انا فتحته وريت لكم باش تفهموا وين نديروا الشوكولا. انا كي درت الشوكولا درتو ما فتحتوش، خليته هكذاك ودرت فيه هكذا. شوفوا وين راهي الكتبة. لازم ديروا هكذا الشوكولا، لازم تخدموا بيديكم، تقدروش تخدموا بال pinceau. ومن بعد الشوكولا الزائدة كامل نحوها قبل ما تنشف الشوكولا، مش تخلوها تنشف، لا لا، تمتم تبداي تمسحي، ولا تمسحت لك الكتبة تعاودي ديري الشوكولا وتعاودي تمسحي. لازم تكون كل حاجة نظيفة، يبقى غير ديك الكتبة اللي راهي من الداخل. normalement راكم فهمتوا البنات. خلوا غير ديك الكتبة اللي الداخل تاع عيد مبارك. مسحوا كلش في ال moule باش تخرج لكم الحبة مفينيه. هاني درتها الاولى، درتها facilement، deuxième و troisième هو اللي عياوني. هنا نبداو في المقادير. هنا في الحشو عندي كريمة الفستق، انا درت la marque Gusto. هنا جبت كاس بسكوي معاه ملعقتين pistache. biscuit لازم ديروا حاجة تكون بنينه، ما ديروش بسكوي ماشي بنين. كيما انا كان عندي les fonds de tarte طحنتهم ودرت بيهم كيما قلت لكم. شوفوا، عندي 200 غرام شوكولا بيضاء مع كاس بسكوي ماشي معمر. تكملوا الملعقتين تاع الكاس بال pistache، ديروا معاها 200 غرام شوكولا بيضاء، ملعقتين pistachio تاع Gusto. شوفوا، pistachio لازم تستعملوا حاجة بنينه، ما تستعملوش خلاص. كاين واحد ال pistachio في الاسواق كارثة. شوفوا، la marque Gusto هي المخيره. كي تروحي تشري شري la marque Gusto ولا ما تشريش. والله غير انا سيت شحال من ماركة ما عجبونيش. l'essentiel البنات، قلت لكم 200 غرام chocolat blanc ذوبها على bain-marie مع ملعقتين pistachio، كاس ماشي معمر تاع بسكوي، نكملوه بملعقتين تاع pistache. هنا درت الخليط في la poche، ومن بعد درت في الاول درت نصف الكميه، درت حبه pistache في الوسط وما زدت كملت. هنا تقدروا تحشوا pistachio، تحكموا ديروها في congélateur، ديروا هكا دويرات صغار ديروهم في ال congélateur، ما ديروهم في الوسط. انا ما حبيتش نديره لكم، حبيت نديره لكم اقتصادي نوعا ما، درت لكم حبه pistache في الوسط. ومن بعد البنات ديروه في ال congélateur حوالي، انا خليته غير نصف ساعة في المجمد، ولا خلوه ساعة في الفريجيدير باش ديمولو. وسيو الحبة الاولى، وما كي توشيه تلقايه بلي جمد، تعرفي بلي تقدري تنحيه. هاوليك كي ديموليه facilement. برك لازم العملية تاع الموس اللي وريتها لكم، لازم ديروا، لازم تفوتوا عليه كامل بالموس كامل، تحدكم تفوتوا عفوا على الحبات بالموس كيما وريت لكم باش تقدروا تنحيوهم. كي ديمولهم كيما قلت لكم facilement، ما كاين حتى مشكل، ما يعيوش. هو يعيي برك في الاول كي تكتبي، هذا ما كان. ولازم تمتم تمسحي، des fois كي تمسحي تمسح لك الكتبه، عاودي عاودي ديري فيها شوكولا، عاودي مسحي. لازم يكون ال moule نظيف، هذا ما كان. وتخلوه ديك الشوكولا تبرد اللي درتوها باش ديروا فيها الحشو، ديروها تبرد وما ديروا فيها الحشو باش ما يتخلطوش مع بعضهم. هنا تجيبوا اي pâte sablée ديروها. انا درت لكم pâte sablée في الفيديو اللي قبلوه. هذه هي la pâte sablée اللي درتها معاكم، هي اللي درتها لكم في الفيديو اللي فات. رجعوا للفيديو تلقاو pâte sablée، فتحوها ومن بعد تجيبوا هذا ال moule، هذا ال moule هكا، parce que هذاك ال moule بزاف صغير. نتوما شوفوا ال moule اللي يجي عليه. وقطعتها هكذا دوائر، طيبتها على درجه حرارة 180 درجه. كي يحمر لكم تنحيوهم. هاهم ليك البنات الشكل تاعهم بزاف جميل. هنا كيما الشوكولا تقدروا ديروا chocolat noir، تخرج لكم الكتبة افضل. وهنا تقدروا ما تقدروش، تقدروا ما ديروش بال pistachio، تقدروا ديروا بال chocolat tartiné بالحليب. ديروا كيما درت برك، ديروا شوكولا بالحليب مع ملعقتين chocolat tartiné، ديروا معاها كاس بسكوي مع كاوكاو محمص ومطحون، هي l'essentiel. كاوكاو محمص ومطحون ما ديروش، ديروا لوز ولا جوز ولا بندق ملعقتين، وديروا نفس العملية اللي وريتها لكم، parce que هما يديروه بال crumble. Crumble ثان ماشي اقتصادي، فيه اللوز وكامل، c'est pour ça درت لكم بالبسكوي باش درت لكم اقتصادي نوعا ما. وهنا البنات جيبوا الحبة تاع الصابلي تلصقوها بالشوكولا باش تلصق لكم bien، لصقوها هكذا بالشوكولا باش يلصق الصابلي مع الحبة تاع الكاطو. ومن بعد تجيبوا هذا الخيط يتباع عند اللي يبيع لوازم الحلويات، كل لوطيني الخيط تاع البراج وكامل يعطيه لك، نديرو في البراج، في المملحات، في هذا الخيط كيما هذيك البوله اللي وريتها لكم complet دير 8000 جاب لي ربي. هذا مكان ودي تلوي هكا على زوج مرات وتنحي هكا الزوائد، والشكل ديالو خرج بزاف جميل. هو ال moule بزاف صغير، قلت لكم ما يعيش كامل، يعي غير في ديك الكتبة، بصح ما يدي لكم زعما الوقت بزاف، اللي عندها la patience عادي. وهنا في ذاك الفراغ الفوقاني كان عندي pistache طحنته ودرته من الفوق. L'essentiel انا عجبني الشكل ديالو، même البنه ديالو خرج روعه، خرج بزاف بنين. هذا تحلي به في العيد. والبنات صحة فطوركم في الوصفة القادمة ان شاء الله.